اللهم صل على سيدنا. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عواقبها وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رسالة متصل منا من شيخ الإمام الإسلام الحافظ القرطبي أمير الأمة في حديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن مراد بن قاسم بن عقيل حتى الجمعين قال رحمه الله تعالى: اللهم انفعنا بعلمه وعلمه آمين يا رب العالمين. أنه قال. نعم. باب. بسم الله الرحمن الرحيم. باب نسيان اليهود النبي صلى الله عليه وسلم حين قدم المدينة هادوا صاروا يهودا. وأما قوله هدنا تبنا هائد تائه. أبيه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا قرة عن محمد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو آمن بي 10 من اليهود لآمن بي اليهود. فبه قال حدثنا أحمد أو محمد بن عبيد الله الغداني قال حدثنا حماد بن أسامة قال أخبرنا أبو عميد عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن أبي موسى قال: دخل النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وإذا ناس من اليهود يعزمون عاشوراء ويصومونه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن أحق بصومه فأمر بصومه. نعم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال حدثني زياد بن أيوب قال حدثنا هشيم قال أخبرنا أبو بشر بن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم وجد اليهود يصومون عاشوراء فسئلوا عن ذلك فقالوا: هذا هو اليوم الذي أظهر الله فيه موسى وبني إسرائيل على فرعون ونحن نصومه تعظيما له. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نحن أولى بموسى منكم ثم أمر بصومه. نعم. قال حدثنا عمران قال حدثنا عبد الله عن موسى عن جبريل قال اخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عقبه عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم يحيي شعره وكان المشركون يحرقون رؤوسهم وكان اهل الكتاب يسجدون رؤوسهم وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب وفرد اهل الكتاب ثم لم يؤمر فيه بشيء ثم فرق النبي صلى الله عليه وسلم رأسه. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال حدثني زياد بن أيوب قال حدثنا هشيم قال أخبرنا أبو بشر بن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: هم أهل الكتاب جزأوه أجزاء فآمنوا ببعضه وكفروا ببعضه. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب إتيان اليهود النبي صلى الله عليه وسلم حين قدم المدينة. يعني هذا باب في بيان إتيان اليهود النبي صلى الله عليه وسلم. قال ابن حجر رحمه الله تعالى في الفتح: إن أول من أتاه منهم أبو ياسر بن أخطب أخو حيي بن أخطب، فسمع من النبي صلى الله عليه وسلم فلما رجع دعا قومه إلى الإسلام وقال لهم: أطيعوني فإن هذا النبي الذي كنا ننتظره. فعصاه أخوه. ومن طريق سعيد بن جبير: أولا
جاء ميمون بن يامين وهو كان رأس اليهود فقال يا رسول الله ابعث إليهم فاجعلني حكما فإنهم يرجعون إلي. فأتوه فقال النبي صلى الله عليه وسلم اختاروا رجلا يكون حكما بيني وبينكم. هم قالوا قد رضينا ميمون بن يامين، فخرج إليهم وقال أشهد أن لا إله إلا الله وأنه عبد الله ورسوله، فأبوا أن يصدقوه، وهم كانوا 3 قبائل كما أنتم تعرفون وقرأتم في المغازي: بني قينقاع وبني النضير وبني قريظة. هادوا صاروا يهودا، وأما قوله هدنا تبنا هائد تائب، مشى الإمام البخاري رحمه الله تعالى هاهنا على عادته في ذكر ألفاظ من القرآن مما يماثل لفظ الحديث من البداية إلى الآن. أنتم رأيتم دأب وشأن الإمام البخاري رحمه الله تعالى. فهادوا مذكور في قوله تعالى ومن الذين هادوا سماعون للكذب، معناه تهودوا وصاروا يهودا. فمن الذين هادوا سماعون للكذب فيه لفظ هادوا، فسر الإمام البخاري رحمه الله معناه صاروا يهودا. وأما قوله هدنا تبنا، هدنا مذكور في قوله تعالى إنا هدنا إليك، فمعنى إنا هدنا إليك تبنا إليك من هذا يهود إذا رجع. ثم الحديث الأول وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا قرة هو ابن خالد السدوسي عن محمد هو ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو آمن بي 10 من اليهود لآمن بي اليهود. لآمن بي اليهود يعني كلهم. لآمن بي اليهود 10 من اليهود. ما معنى 10 من اليهود؟ 10 من اليهود المعينين. بهذا السبب قال بعض العلماء 10 من رؤساء اليهود. لماذا؟ لأن إذا نقول بسبب إسلام 10 من اليهود يسلمون ويؤمنون بالنبي صلى الله عليه وسلم اليهود كلهم، في هذه الصورة يعترض، لأن آمن من اليهود لم يؤمن من اليهود 10 فقط، بل 10 فأكثر من 10، بل أضعافا مضاعفة آمنوا بالنبي صلى الله عليه وسلم لكن لم يؤمنوا الكل. بهذا السبب قال العلماء المراد به من رؤساء اليهود ولم يؤمنوا بالنبي صلى الله عليه وسلم من رؤساء اليهود إلا قليل كعبد الله بن السلام رضي الله تعالى عنه، وكان يعني من المشهورين بالرياسة في اليهود عند قدوم النبي صلى الله عليه وسلم حيي بن أخطب، كعب بن أشرف، هكذا
رافع بن أبي الحقيق وغيرهم كلهم كانوا رؤساء لكن لم يؤمنوا بالنبي صلى الله عليه وسلم فلم يؤمنوا اليهود الجميع. وقيل أن المراد هنا لو آمن أن لو للمضي، فمعناه لو آمن في الزمن الماضي كقبل قدوم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة أو عقيب قدومه مثلا لتابعهم الكل، لكن لم يؤمنوا حينئذ قبل قدوم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ولا بعد قدوم النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة، فلم يؤمنوا الكل. وفي رواية الإسماعيلي لو آمن بي 10 من اليهود لم يبق يهودي إلا أسلم. والحديث الثاني وبه قال حدثنا أحمد أو محمد، شك الإمام بخاري رحمه الله تعالى في اسمه هنا، لكن ذكر في التاريخ أنه أحمد ولم يشك فيه، وهو ابن عبيد الله مصغرا وفي بعضها مكبرا، لكن قال والتصغير أصح. أحمد أو محمد بن عبيد الله الغداني قال حدثنا حماد بن أسامة قال أخبرنا أبو عميس عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن أبي موسى قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وإذا أناس من اليهود يعظمون عاشوراء ويصومونه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم نحن أحق بصومه فأمر بصومه. أنتم قرأتم في كتاب الصوم عاشوراء بالمد والقصر اسم لليوم العاشر من المحرم، وقيل لليوم التاسع، لكن الصواب هو الأول. ثم قيل عاشوراء اسم الليلة، ويوم عاشوراء بالإضافة بمعنى يوم الليلة العاشوراء. والحديث الثالث وبه قال حدثنا زياد بن أيوب قال حدثنا هشيم قال أخبرنا أبو بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وجد اليهود يصومون عاشوراء فسئلوا عن ذلك فقالوا هذا هو اليوم الذي أظهر الله فيه موسى وبني إسرائيل على فرعون ونحن نصومه تعظيما له. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن أولى بموسى منكم ثم أمر بصومه. نحن أولى بموسى منكم فيه دفع توهم موافقتهم أن النبي صلى الله عليه وسلم وافق اليهود، لكن ليس الأمر كذلك، بل النبي صلى الله عليه وسلم قال نحن أولى بموسى منكم، يعني نحن نصوم موافقة بموسى حيث صامه شكرا، قد تقدم قبله، ولا نصوم بموافقة اليهود. لكن هنا شيء آخر، وهو إذا النبي صلى الله عليه وسلم سأل وهم أخبروا هذا هو اليوم الذي أظهر الله فيه موسى وبني إسرائيل على فرعون ونحن نصومه تعظيما له، فخبر اليهود في الديانات غير مقبول، فكيف النبي صلى الله عليه وسلم قبل خبره، فكيف عمل به صلى الله عليه وسلم؟ فأجاب
أن صدق هذا الخبر ظهر له بالتواتر أو بخبر جماعة من اليهود الذين أسلموا كعبد الله بن سلام، أو أوحي إليه صلى الله عليه وسلم بعد إخبارهم بذلك، فلا اعتراض في هذه السورة. ثم الحديث الرابع: وبه قال حدثنا عبدان قال حدثنا عبد الله يعني يونس عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عبد الله بن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يسدل شعره، سدل يسدل من نصر، وسدل يسدل من ضرب، يعني يرسل شعره حول الرأس من غير أن يقسمه نصفا من يمينه ونصفها من يساره، ولو كلاهما جائزان، والأفضل الفرق. ظاهر هذا الحديث، مقتضى هذا الحديث، النبي صلى الله عليه وسلم كان يوافق بأهل الكتاب، وقال العلماء إنما وافقهم استئلافا لهم في أول الإسلام، فلما أغنى الله عن استئلافهم فالنبي صلى الله عليه وسلم أمر بمخالفتهم. ثم الحديث الخامس: وبه قال حدثني زياد بن أيوب قال حدثنا هشيم قال أخبرنا أبو بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال: هم أهل الكتاب جزأوه أجزاء فآمنوا ببعضه وكفروا ببعضه. هم أهل الكتاب الذين جعلوا القرآن عظيم، جزأوه يعني جعلوا القرآن جزءا أو جعلوا الكتاب جزءا فآمنوا ببعضه وكفروا ببعضه يعني ببعض القرآن. نعم. اقرأ. باب الإسلام سلمان الفارسي. وبه قال حدثني الحسن بن عمر بن شقيق قال حدثنا معتمر قال أبي وقال حدثنا أبو عثمان عن سلمان الفارسي أنه تداوله بضعة عشر من رب إلى رب. نعم. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف البيكندي قال قال حدثنا سفيان عن عوف عن أبي عثمان قال سمعت سلمان يقول أنا من راهون. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثني الحسن بن مدرك قال حدثنا يحيى بن حماد قال أخبرنا أبو عوانة عن عاصم الأحول عن أبي عثمان عن سلمان قال: فترة بين عيسى ومحمد صلى الله عليه وسلم 600 سنة. باب إسلام سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه، هو مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وسئل عن نسبه فقال: أنا الأخير سلمان بن الإسلام. قصته مشهورة، وهي أنه كان مجوسيا فهرب من أبيه لطلب الحق، فلحق براهب ثم بجماعة من الرهبان واحد بعد واحد يصحبهم إلى الوفاة، وأخيرا دل الراهب على الذهاب إلى الحجاز وأخبره بظهور نبي الرحمة صلى الله عليه وسلم، فقصد مع قوم من العرب فهم غدروا به فباعوه في وادي القرى، ثم اشتراه يهودي من بني قريظة فقدم به المدينة، فأقام مدة حتى قدمها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأتاه بصدقة فلم يأكلها، ثم أتى بهدية فأكل منها،
ثم رأى خاتم النبوة. وكان الراهب وصف له هذه العلامات الثلاث للنبي صلى الله عليه وسلم، وأجلسه رسول الله صلى الله عليه وسلم بين يديه وحدثه بشأنه كله فأسلم، وصار من علماء الصحابة وزهادهم، وعاش 250 سنة، وقيل 350، وقيل أدرك وحي عيسى عليه الصلاة والسلام، ومات بالمدينة سنة 36. ذكر أنه تداوله 17 من رب إلى رب، يعني جزء من أحوال سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه. تداولوه وأخذوا بالدول من رب إلى رب، من مالك إلى مالك، من السيد إلى السيد، أخذه سيد من سيد آخر، وكان حرا فظلموه وباعوه. ثم الحديث الثاني: وبه قال حدثنا محمد بن يوسف البيكندي قال حدثنا سفيان عن عوف عن أبي عثمان قال سمعت سلمان يقول أنا من رام هرمز. والحديث الثالث: وبه قال حدثني الحسن بن مدرك قال حدثنا يحيى بن حماد قال أخبرنا أبو عوانة عن عاصم الأحول عن أبي عثمان عن سلمان قال فترة بين عيسى ومحمد صلى الله عليه وسلم 600 سنة. أنتم تعرفون الفترة، فترة وهي ما بين الرسولين من رسول الله من زمان انقطعت فيه الرسالة، يقال الفترة. فالفترة بين عيسى ومحمد صلى الله عليه وسلم 600 سنة، يعني بعد بعثة عيسى عليه الصلاة والسلام أو بعد وفاة عيسى عليه الصلاة والسلام إلى بعثة النبي وولادة النبي صلى الله عليه وسلم، المدة الفترة هي 600 سنة. الحمد لله نحن أتممنا المجلد الأول من صحيح البخاري، إن شاء الله بعد عيد الأضحى نحن نتم ونحن نختم المجلد الثاني. اللهم اختم لنا ولمن أوصانا بالإيمان، وهذا هو حسن الختام في الأصل. نحن إن شاء الله ندعو الآن بالإيمان واليقين أن الله تعالى هو مجيب سميع قريب، هو يسمع دعاءنا ويجيب دعاءنا إن شاء الله. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله سره وعلانيته. اللهم لك الحمد يا من علم الأنبياء والمرسلين، اللهم لك الحمد يا من علم العلماء، اللهم لك الحمد يا من علم الملائكة والمقربين. اللهم صل وسلم وبارك على أحب خلقك إليك وأكرمهم لديك سيدنا ونبينا ومولانا محمد، وبارك وسلم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجتنا وتقبل دروسنا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما
وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل يا ربنا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم يا سامع السر والنجوى، اللهم يا سامع السر والنجوى، ويا كاشف الضر والبلوى، ويا من حوائجنا عنده مقضية، اقض حوائجنا، اقض حوائجنا وحوائج أهل فلسطين، اقض حوائج أهل فلسطين، اقض حوائج جميع المسلمين. اللهم انصر أهل المسجد الأقصى على من عاداهم، اللهم صوب رميهم، اللهم ثبت الأرض تحت أقدامهم، اللهم اجعل نار أعدائهم بردا وسلاما، اللهم احرس الأقصى من مكر الماكرين، اللهم طهر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين الظالمين، اللهم اهد الظالمين والقاتلين، اللهم اهد من قتل المسلمين إن قدرت لهم الهداية. اللهم اجعل لأهل فلسطين النصرة والعزة والقوة والغلبة والهيبة في قلوب أعدائهم. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في سبيلك في كل مكان. ربنا اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم لا تجعل لهما ذنبا إلا غفرته، ولا تجعل بهما حاجة عند أحد غيرك. اللهم اجعلهما في ضمانك وأمانك، اللهم اجعلهما في ضمانك وأمانك، اللهم اجعلهما في ضمانك وأمانك وإحسانك. اللهم يا باسط اليدين، اللهم يا باسط اليدين، اللهم يا باسط اليدين بالعطايا، وابسط على والدتي من فضلك العظيم، وبارك لهما في عمرهما بركة تهنئهما بهما في معيشتهما، وتلبسهما بها ثوب العافية في قلبهما وروحهما وعقلهما وجسدهما، واغنهما من فضلك يا ذا الجلال والإكرام. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اختم لهما ولنا بالمغفرة، اللهم اختم لهما ولنا بالمغفرة. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله. الآن لا حياة لصف الرابع أن يدرسوا في الصف.